قيدار بدلت السبير ومشاهدات الستوري مالتها وصل مليون قد ما اكو ناس مهتمه لحياتها الشخصيه، بس تجي تقول له خور يقول لك اسكت لا رجاء. هاي ليش ولك شنو احمد دواوين بدر شاكر السيارة بتسولف لك على شلون تتكاثر دودة الارض الشريطيه غير خور وبلد وراح يعيش باطفالك والشعله بشتعله. المهم اني ما اريد اطول عليك، اكو اشياء كعراقي لازم تفهمها وتهتم الها. ليش؟ لان انا متاكد انت ما تريد اطفالك يطلعون مظاهرات على الكهرباء بنص تموز ويضربوهم بماي حار فوق ما هي حاره، حتى الله ما يرضاها. ولا تريد تهاجر واطفالك ياخذوهم منك لانك من الشرق الاوسط وانت غير مؤهل للتربيه، وامانه حتى اني ما اريد. فلازم نحاول باللي نقدر عليه ونحسن هاي البيئه ونقدر نعيش بكرامه بيها. اذا ما مهتم طبك مرض، واذا مهتم فتعال اسولف لك. اكو خور اسمه خور عبد الله بين العراق والكويت. هذا الخور هو ارض عراقيه خالصه، بس اخو هدله بال91 قرر ينشلب عليهم. شاف وضعيه البلد مستقره قال والله بيها ريونك وين بالكويت ادمر بيه العراق ال60 سنه اللي قدام. طب دخلوا بالكوسترات احتلين الكويت، بس الثمن الهسه اندفعه بعد ما اجت امريكا وحررت الكويت وصارت اتفاقيات، وبحكم العراق يعتبر خاسر بهاي المعركه فرضوا عليه اتفاقيات ووقع عليها اخو هدله ومجلس الامن بذاك الوقت وهو الممنون الكلب ابن الكلب. صدق تحكي التيل خاطر الله. تدري لو ما ضبط الكويت هاي هسه احنا وين؟ على والديك. نمشي بالاحداث شويه وصولا لل 2013 بزمن المالكي رجعوا اتفقوا بخصوص الخور وترسيم الحدود المشتركه بين العراق والكويت، وصار اكو خط فاصل بالخور واكو جزء من الخور الكويت عندها السياده عليه. زين منو كان موجود وقتها؟ محمد الشياع السوداني. منو اللي وقع؟ هادي العامري. بزمن منو؟ بزمن المالكي. وهسه ثلاثتهم بالسلطه. نمشي بالسنين وصولا للزمن الحالي. المحكمة الاتحادية تقول الاتفاقية مو دستورية وما نعترف بها من هنا لهناك. اما السوداني رئيس الوزراء وعبد اللطيف رئيس الجمهورية يريدون الاتفاقية تمشي ويضغطون على القضاء. زين ليش؟ وانت كعراقي مهتم لمستقبل العراق اكثر من حياة فاطمة القيدار الشخصية، شنو لازم تسوي؟ وليش هذا الخور مهم اصلا؟ شوف خالي، خور عبد الله يعتبر الطريق البحري الوحيد اللي يربط العراق بخليج البصرة او الخليج العربي، وهذا الخور هو نفسه الخور اللي ينبني على ضفافه ميناء الفاو الكبير. يعني من خلال هذا الخور نفسه نقدر نسوي طريق التنمية واللي يربط اسيا الصين والهند باوروبا عن طريق الميناء، وبعدها برا من العراق الى تركيا الى اوروبا. زين شنو فائدة هذا الخور؟ صدقني مفيد اكثر من حياة فاطمة قيدار الشخصية، بس خلي بالك هنا شوية. الخور هو الامل الوحيد اللي عند العراق لحتى يخلي طريق التنمية ممكن تنفيذه، وطريق التنمية الفلوس اللي راح نحصلها منه تقريبا 30 الى 40% من فلوس النفط اللي دان صدره هسه، من غير فرص العمل اللي راح كلام الله اللي راح يشغل الشباب، يعني مفولة كلش. وسياسيا اوروبا منتجاتها اللي تجيها من اسيا كلها راح تمر بالعراق. ابن امه اللي يسوي هوسه بعد، وحق الله ابنه هيك الابره تذبها تسمع صوتها. اذا طفش مرتك طق بالغلط وطقت بالعراق تجيك اوروبا براس الشارع تلهف وتقول لك خالي ماكو شيء العزيز. يعني بكل اختصار هذا الطريق نقدر نسميه الحلم اللي راح يحل هوايه مشاكل من مشاكل العراق. زين ليش الهسه واقف؟ وشو المشاكل اللي دا تصير؟ صدقني المشاكل اكبر من مشكله فاطمه قيدار والسبير مالتها. الاتفاقيه اللي حطوها بال 2013 تخلي الكويت في موقف جيد مقارنه بموقف العراق، والعراق مقيد بقيود البيئه، وهاي القيود كلاوات. يعني هاي مو قيود بيئيه، هاي قيود تخنق العراق بممر البحري، يعني تنلاص وضعيته. منو صح منو خطا؟ زين شنو الحل؟ وصدقني الحل مو فاطمه قيدار، الخطا هو محمد الشياع السوداني اللي يريد يمشي بهيج اتفاقيه كتبت بزمن الدوله العراقيه كانت اضعف بهوايه من الدوله حاليا، والقضاء هو همين غلط، لان القضاء يريد يرفض الاتفاقيه بدون ما يخلي اتفاقيه ثانيه تخلي الموقف الجيد هو موقف العراق، لانه بصريح العباره لازم تصير اتفاقيه ملاحه بحريه بين الدولتين العراق والكويت بحسب القوانين شنو؟ القوانين الدوليه. قوانين؟ لا والله قوانين ما طحين. زين شنو الحل؟ إعادة صياغة للاتفاقية ورفع القيود البحرية اللي ممكن تقيد الممر البحري، لأن الكويت الكويت خرب عراف تريد تخلي الممر يمر بيها، وهذا الشيء لازم ما يصير. زين خالي لعيب بكيفكم. لازم على الحكومة تتفق دبلوماسيا مع الكويت على الاتفاقية اللي تضمن للعراق طريق التنمية، ودول الجوار وتركيا على أن يكون العراق هو دولة محورية بالطريق. زين إحنا كشباب إيش لازم نسوي؟ أول شيء لازم نبطل الخطابات الرنانة مال هون طب لكم ومدري شنو، هاي سوالف كلها متوكل خبز. الكويت محافظة عراقية، هاي همين ما توكل خبز. اللي لازم نسويه نرفض الاتفاقية السابقة ونطالب بإعادة صياغة للاتفاقية الجديدة بعد ما تصير الحكومة الجاية. يعني الاتفاقية لازم تضمن الشروط التالية. أول شرط والأهم إنه طريق التنمية لازم يبدأ من العراق وينطلق إلى أوروبا، وإذا ما صار هذا رئاسة الجمهورية والوزراء مطالبة بتوضيح وضمانات إنه الطريق راح يصير والعراق هو الدولة المحورية به، وشلون راح يصير آلية الاتفاق مع الكويت. زين ليش أنا حكيت بهيجي موضوع وليش لازم تركز عليه؟ لأن الموضوع هذا لازم يكون ترند ولازم
يكون حديث الشارع لحد ما يبين قرار الحكومة شنو. وبسبب القمة العربية صار موضوعها ترند وحديث الشارع على حساب موضوع الخور، واللي هو أهم بكثير من القمة إلا ولم ونستنكر وندين وتالي يتغدون ويرجعون لدولهم. وهسه ما أوصيك هاشتاج خور عبد الله وكاف لك سدة.